هلو، شلونكم؟ دا اسوي هاي الطبخة الجميلة. تحمسون بصل، تخلون لحم مثروم، هسه يتموع اللحم المثروم. بعدها راح اخذ جزء واضمه حتى اسوي من عنده ريوق ويا بيض، وجزء ثاني اخلي وياه طماطة، يعني چل فراي. قلاية بندورة بلحمة بالاردني، احنا بالعراق نسميها چل فراي. اوكي، بعد ما تقريبا استوى خليت فطر مشروم. انا كلش احب الفطر، كلش عندي عشق للفطر. اوكي، خليته هسه راح ينحمس وياه، وبعدين حتى اشيل جزء واخلي الطماطة. ترى شلت جزء هذا اخليه اسويه ويا بيض، عاجبني لانه اني ما احب البيض وطماطة. ما اعرف انتم تحبون بيض وطماطة؟ لا، انا ما احب البيض وطماطة، ترى اذواق اذواق. اني احب مثلا اذا اخلي ويا اللحم بيض هيك يكون بس بصل ولحم بدون طماطة، ما اعرف ليش. خلينا البهارات وبعدين خليت الطماطة، البهارات قبل الطماطة حتى تطلع ريحتها ويا الزيت من تتقلى، وبعدين خليت الطماطة على مود تستوي. هسه همين اخليها، بس طبعا هاي الصخامة هاي ما تحرق لي اياها، بس يلا ما يخالف، امرنا لله. سويت سلطة جميلة، احب يكون مثرومة كبار، استطعم اكثر بالقطعة. وهاي اجنحة دا اريد اتبلها الباكر، راح اخلي خاشوقة تقريبا لبن، وراح اخلي بهارات وملح وشوية خل، واغطيها واعوفها بالثلاجة. اوكي، حطيت ملح، حطيت بهارات، لبن، هاي زيت زيتون، ليمون. راح اخلي جزء بالسلطة وجزء هنا، وراح هذا همينه ما ذبه، راح اقطعهن واخليه. ترى شفتوا خلطتها مضبوط، راح اعوفها تتبل بالثلاجة.